شو بدهم منا اليهود؟ ليش بضلهم يقتلوا بالأولاد الصغار ويسجنوهم؟ شو بدهم منا؟ يعني ما بدهم إيانا نضلنا فلسطينية؟ سأظل فلسطيني، والأرض باسمي تناديني، ويغور ويرحل محتلي هذا المغتر الصهيوني، مهما كذب أو زيف أو حرف في النص الديني أو شقلب في الأرض وجرف بحثا عن أثر يلغيني، وجد الآثار تخيبه فالنقش عليها فلسطيني فلسطيني. أنا ابن الغربة